السلام عليكم. اليوم غادي ندير واحد الوصفه جد فعاله لهذا الوقت هذا ديال البرد، وحتى اللي كتكون هكا فيه لا غريب ولا سيرتو مع هذا الوباء. الله يجينا ويجيكم. صراحه هي زوينه دائما الانسان يفطر بها وكل شيء كيف ما كنسميوها، البلبوله ولا كل واحد كيفاش كيسميها، البلبوله ولا التشيشه. هي هذه غناخذوا كاس كيما هكا، والماء راه كنبقاو نزيدو حتى كطيب. كنضيفو كاس ديال الشيشه، وكنضيفو ليها بصله محكوكه مع شويه ديال واحد الضرس ديال الثومه بهذا الشكل هكا. وبطبيعه الحال كنديرو معاها واحد المعالقه د الملحه، معلقه صغيره ولا معلقه ونص على حسب الكميه اللي غادي تكون عندنا. كيف ما لاحظتوا راه كتبدا تطلع هكا. كنبقاو نحركوها بلا ما كنغطيوهاش لانها كتفيض. من بعد ما ضفنا الملحه كنديروا لها واحد الكميه كميه مهمه من الزعتر، يعني حتى هو مزيان هكا، تقريبا واحد معلقه صغيره ديال الزعتر. وكنضيف واحد نص معلقه ديال حبوب الشيا اللي هي هذه، وكنضيف ليها واحد نص معلقه او معلقه ديال حب رشاد اللي هو هذا، معلقه صغيره تقريبا. وكنضيف واحد حبيبات قلال ديال الحلبه، غير حاجه قليله بحال هكا. وعندي هنا النافع حتى هو كنضيف منه واحد نص معلقه تقريبا. وهنا عندي إيلان، صراحه هاد إيلان كيعجبني بزاف في الحسوه اللي كتكون بحال هكا ولا التشيشه. كنضيفو معليش واخا تكون فيه واحد الكميه. وهي هنا فوالا تيجي حتى في الكو ديالو كيجي زوين. صافي كنحركوها وكنخليوها طيب على هذا الشكل هذا حتى كنحسوا بها طابت، وفين ما تنشفات وكنلقاوها باقا ما طابت كنزيدوا فيها شويه ديال الماء حتى كنحصلوا على الطياب ديالها النهائي. واللي بغى يزيد فيها الحليب من بعد كيزيد، واللي ما بغاش حنا غادي نقدمها معكم ان شاء الله. وهنا بعد ما طابت كنضيفوا ليها كميه قليله من الحليب، ولا ما بغيتوش ممكن تاخذوها حتى بلا حليب. انا نضيف لها هذا الحليب هذا. ملي كنخوي الحليب كنخليوها غير شويه وكنطفيو عليها، ما كنخليوهاش على العافيه بزاف. صافي راني طفيت عليها، غير البوطه باقا سخونه. وهنا نقدموها بزويته بلديه وبالصحه والراحه. وهنا بعد ما وجدات كنقدموها بالصحه والراحه بالزيت البلديه. صراحه كتجي رائعه في المذاق، وحتى بالنسبه الفوائد ديالها اللي هي كثيره. كنعرفوا الفوائد ديال إيلان، ديال حب رشاد، الزعتر، النافع. صراحه مفيده، سيرتو في الصباح الانسان يفطر بها، مفيده مزيان للصحه وبالصحه والراحه.